Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant les cours de l'économie générale. Donc, on a déjà terminé la première partie ou بدينا la deuxième partie, les mécanismes de la production et de la répartition. قلنا بأن في هذه la partie غادي نشوفوا فيها deux chapitres. Le premier اللي هي la production ou la deuxième la répartition. Donc, le premier chapitre de la production, شفنا فيه أول حاجة اللي هما les facteurs de production. Donc, في هذه la vidéo غادي نشوفوا le comportement du producteur. Le comportement du producteur. La production d'un bien ou d'un service nécessite le plus souvent l'utilisation conjointe des différents facteurs de production. Donc, باش نصاوبوا un bien ou un service, donc خاصنا نستعملوا les facteurs de production اللي شفنا في la première point اللي هما les facteurs naturels ou le travail ou de capital. Donc, هاد les facteurs travail capital كنقولوا ils font l'objet de combinaison, c'est-à-dire البرودكسيون كتساوي ليا واحد العامل ديال واحد الكونتيتي ديال الترافاي فوا واحد العامل ديال الكونتيتي د كابيتال. دونك عندنا دو فونكسيون soit la production à court terme ou la production à long terme. فاش كنهضروا على la fonction de production à court terme هنا كنهضروا على ان l'entreprise كتخدم بالكابيتال تيكون فيكس وكدير ليه دي كونتيتي اللي هما كيتبدلوا لينا ديال فاكتور ترافاي. يعني مثلا عندها واحد لا ماشين وحده وعندها ثلاثه ديال الناس اللي كيخدموا في هاد لا ماشين هادي، مره يكونوا 5 مره يكونوا 2. دونك هنا كنهضروا على الفاكتور دو ترافاي كيتبدل. باغ كونطخ الكابيتال تيكون فيكس. اما في لا فونكسيون دو برودكسيون ا لونغ تيرم دون سو كا aucun facteur de production n'est fixe. Donc حتى شي واحد ما فيكس ni le capital ni travail. Donc on varie les facteurs de production. On adopte alors une technologie employant beaucoup de capital et peu de travail ou inversement. Donc تيكونوا عندي هنا les facteurs de capital au travail حتى واحد فيهم ما فيكس. soit تنديروا بزاف د capital وشويه travail او لا العكس بزاف travail وشويه د capital. دونك تنديروا واحد دي فارياسيون وفي الاخر لونتربريز راه كتقلب على لا فونكسيون اللي كتكون بالنسبه ليها ما كنخدموش يعني ما تنغاسبيوش ما كنضيعوش فيها لي فاكتور ديالنا ولا برودكسيون خاصها تكون او ماكسيموم. غادي نشوفوا اون ديتاي هادشي اللي هضرنا عليه دي زيكزامبل باش نفهموا مزيان. دونك نبداو بلا فونكسيون دو برودكسيون ا كور تيرم. هنا تيكون ان فاكتور فيكس، شي حاجه كتكون عندي فيكس والفاكتور الاخر كيبقاو نبدلو فيه. En prenant un exemple, supposons que à court terme, la quantité de facteur capital fixe et que le producteur ne puisse faire varier que la seule quantité de facteur travail. ناخذ مثال ديال facteur capital fixe où le producteur تيقدر يبدل que le facteur travail. عندنا في هذا الطابلو l'évolution des quantités produites en fonction du volume de facteur travail serait la suivante. Donc عندي هنايا le nombre de travailleurs فاش ما كان عندي حتى شي travailleur عندي 0 bien sûr production 0. فاش جبت مثلا خدام واحد production يعني الانتاجيه ديالي كانت 16. فاش كانوا عندي 2 ولات 48 3 ولات 68 4 ولات 80 5 88 6 92 7 94 8 94. donc نتوما من الطابلو غادي يبان لكم اننا فاش كنزيدوا لو نومبر دو طرافايور هنا ما تنساوش بان الكابيتال عندي فيكس. مثلا واحد لا ماشين عندي جوجات فيكس ما كنبدلش فيهم، يعني ما كنزيدش 3 اولا كنقص وحده باش تفهموا كيفاش فيكس. يعني هذاك الفاكتور ما كنزيدوش في الكونتيتي ديالو. عندي دو ماشين صافي راه ما تنزيدش عليهم. داكوغ هنا كنبدلو غير في الفاكتور طرافاي، يعني لو نومبر دو طرافايور بقى كيزيدهم هذاك البرودكتور وكيشوف البرودكسيون ودار لينا هاد الطابلو هذا. دونك فيما كيزيد لو نومبر دو طرافايور كتزاد عندي لا برودكسيون. باغ كونطخ هنا مثلا فاش زدنا واحد الطرافايور ما تبدلتش ليا لا برودكسيون. دونك لا برودكسيون موين غنحسبوا هنا لا برودكسيون موين et se définit par le rapport entre la production totale et la quantité de facteurs travail utilisés.
دونك البرودكسيون موين كنشدو البرودكسيون وكنقسموها على لو طرافاي. elle est encore appelée productivité يعني الانتاجيه car elle correspond à la production obtenue par unité de travail. يعني بحال كنشوفوا هنا الواحد شحال خدم، مثلا هنا الواحد راه باينه خدم 16، هنا جوج الواحد شحال خدم 24 وحنا غاديين، فهمتي؟ يعني بحال كنشوفوا لا موين بار travailleur شحال لا برودكسيون جاب لينا. دونك فاش ما كان بيان سور عندي حتى travailleur راه لا برودكسيون موين كتكون زيرو. فاش كان عندي ان travailleur تندير 16 على واحد عطاتني 16. بالنسبه فاش كانوا عندي جوج كناخذوا 48 sur 2، يعني كناخذوا لا برودكسيون توتال ديال البرودكسيون ديال هذوك لي دو travailleurs على لو نومبر دو travailleurs باش كيعطيني الواحد شحال جاتو ديال البرودكسيون. دونك هنا في دو travailleurs بحال كل واحد خدم ليا 24، في 3 travailleurs كيخدموا ليا 22.7 ديال البرودكسيون موين، 4 20، 5 17.6، 6 جابت لي 15.3، 7 13.4، 8 11.8. دونك كيما غادي يبان لكم ان غاداو لو برودكسيون بار travailleur كتنقص، يعني بانني نكثر لو نومبر دو travailleurs ميم سي مثلا لي ماشين عندي غير جوج، راه ماشي بالضروره البرودكسيون ديما غطلع ليا. داكوغ؟ دونك كاع نقدر فاش غنكثر بزاف ديال لي travailleurs البرودكسيون غتنقص. Donc, on remarque que la production moyenne croît jusqu'à un maximum, puis décroît. Donc, هنا البرودكسيون كتطلع واحد الماكسيموم وكتولي تنزل. دونك هنايا الماكسيموم فاش عندي جوج ديال الترافايور جابت لي 24 لواحد، دونك هنا راه كل واحد خدم ليا مزيان، من بعد تتبقى غادا وكتنقص ليا هذيك لا برودكسيون موين. دونك غادي نشوفوا البرودكسيون مارجينال. Donc, elle correspond au supplément de production obtenu grâce à l'utilisation d'une unité supplémentaire de facteurs. هنا بالنسبة للمثال ديالنا اللي هو le travail. يعني البرودكسيون أو لا البرودكتيفيتي مارجينال كنشوفوا شحال زاد ليا ديال البرودكسيون فاش زدت أنا هذاك لو travailleur. داكوغ؟ دونك تتكون كيفاش كنحسبوها هي الفارياسيون دو برودكسيون على الفارياسيون ديال لو travail. Donc, la productivité marginale كتساوي ليا الفارياسيون دو برودكسيون على الفارياسيون دو travail. يعني كنشوف هنايا باغ اكزومبل فاش ولا عندي travailleur واحد كنقصو من صفر غيبقى واحد على 16 ناقص صفر. فاش غيوليو عندي دو travailleurs غادي نشد 140 ناقص 16 على جوج ناقص واحد انسي دو سويت. هادشي اللي كنقصدو بلو برودكتيفيتي مارجينال، يعني فاش كنزيد لو نومبر دو travailleurs شحال كتزاد ليا البرودكسيون ديال كل واحد. دونك في صفر بيان سور ما عندي والو، في 1 غادي نديرو 16 موان 0 على 1 موان 0 غتعطي ليا 16 سور ا هي 16. في 2 travailleurs غنديرو 48 موان 16 على 2 موان 20 دونك جات ليا 32. في 3 غادي نديرو 68 موان 48 على 3 موان 2 عطاتني 20. في 4 travailleurs البرودكتيفيتي مارجينال هي 80 moins 68 على 4 moins 3 عطاتني 12 ainsi de suite. كنخدموا بهذه الطريقه. دونك فاش كان عندي واحد بحال البرودكسيون مارجينال ديالو 6 فاش ولاو بجوج عندي 32 3 20. دونك اون فوا كنولي نفوت جوج الناس لا البرودكسيون ماشي ما كتطلعش، كتطلع ولكن المردوديه ديال كل travailleur كتنقص. دونك هنا جوج الناس بحال كل واحد البرودكتيفيتي مارجينال ديالو 32 اما في 3 20. دونك كما كتردوا البال كتنقص جوسكا فاش يوليو عندي 8 كتكون البرودكتيفيتي البرودكسيون مارجينال اولا الانتاجيه الهامشيه تتولي زيرو. يعني علاش؟ لاختش بحال فاش تزاد ليا واحد الترافايور ما كانتش كاع البرودكسيون زايده نهائيا، يعني كيف نخدم 7 الناس كيف نخدم 8 دونك ما عندي ما ندير بلو 8. داكوغ؟ دونك غنخرجوا بواحد لا كونكلوزيون اللي هي si les quantités croissantes d'un facteur de production variable sont combinées avec un autre facteur de production fixe. Donc فاش كناخذوا لي كونتيتي دان فاكتور اللي كيكون كيتبدل وكنزديوهم اولا كنكومبينيوهم مع فاكتور اللي تيكون
fixe de production. La production يعني الانتاجيه كتطلع augmente d'abord à un rythme croissant. Donc كنطالها jusqu'à point optimum كاين عندي واحد le maximum. Au-delà de ce point, la production augmente à un rythme décroissant. Donc فاش كتوصل ليا لواحد لو بوين ما كتبقاش تطلع كتزاد ولكن بواحد لو ريتم اللي هو ناقص كيما شفنا في لو طابلو. دونك اون فوا كنوصل 3 بيرسون كتولي لا برودكسيون ديالي هي كتزاد ولكن بواحد لو ريتم اللي هو ديكرواسون. داكور. دونك في المثال ديالنا هنا كاين الفاكتور دو برودكسيون فاريابل هو الترافاي يعني لي travailleurs ou le production le facteur de production fixe كان هو الكابيتال. دونك شفنا حتى حنايا بان البرودكسيون كتوصل لواحد لو نومبر وكتولي كتنزل. هنا كنهضروا على لا لوا دي روندمون، دونك القانون ديال المردوديه او لا الانتاجيه. دونك جيسبر يكون واضح الفونكسيون دو برودكسيون ا كور تيرم. دونك ا كور تيرم قلنا واحد الفاكتور دو برودكسيون كيكون فيكس واخر تيكون فاريابل. وهاد لا لوا هذا دي روندمون تيقول لنا بلي كونتيتي ديال البرودكسيون ديالي كيطلعوا ولكن واحد الوقيته كيوليو ديكروسونط. هنا هاد الجدول اولا هاد لا لوا كيبين لهداك البرودكتور هذاك السيد اللي تيكون مسؤول شحال الناس يخدم مثلا على هذاك الفاكتور فيكس اللي عنده واحد دو ماشين، راه لو نومبر اللي صلاح ليه يخدم باش تيكون حتى هو رابح، تكون البرودكسيون طالعه وتيكونوا لي شارج ديالو ناقصين. راه هذوك لي ترافايور اللي بخدم راه اون كونتربارتي دان سالير. دونك ما كاينلاش باش نكثر عليا لي ترافايور باغ كونطخ لا برودكتيفيتي ما كتكونش ليا مزيانه. دونك جوسكا واحد لو بوين ماكسيموم ويحبس. هذيك هي لا بون ديسيزيون اللي ياخذ ديال لا كومبينيزون ما بين الفاكتور دو برودكسيون فاريابل و فيكس. دونك ندوزو دابا الفونكسيون دو برودكسيون ا لونغ تيرم. هنا فاش يكونوا عندي لي دو facteurs variables. Donc, on suppose que l'entreprise doit supporter les coûts suivants pour une production P. Donc, dire que كنصاوبوا واحد le produit P, d'accord. عندي هنا les charges fixes وعندي les charges variables. Donc, باش نصاوب produit مثلا واحد كيخصني التكاليف ديال الفاكتور فيكس 200 والفاريابل 80. عندي 200 ديما والفاريابل 140. بالنسبه للبرودكسيون ديال 3 ديال لي برودوي في الفاريابل 180. بالنسبه ل 4 260. بالنسبه ل 5 400 و 6 600. في التوتال 280 340 380 460 600 800. كنجمعوا بيان سور الكو فاريابل مع الكو فيكس. نحسبوا le coût moyen. Il correspond au coût par unité produite. Donc, le coût moyen هو le coût total على la production. يعني مثلا هنا 280 على 1 من بعد في 2 produits راه هي 340 على 2. نشوفوا الكمالة في الطابلو ولكن نشوفوا le coût marginal. Il s'agit du coût de la dernière unité produite. Donc, هي la variation ديال le coût total على الفارياسيون دو برودكسيون. مثلا في 2 غتكون عندي 340 موان 280 على البرودكسيون اللي هي 2 موان 20. داكوغ. نشوفوا الكالكول. بالنسبه للكو موين ديال ان برودوي تيتقام ب 280. دو برودوي كيتقام عليا البرودوي واحد ب 170، 3 برودوي 127، 4 برودوي 115، 5 برودوي 120 و 6 برودوي 134. دونك هنا كتردوا البال انني فاش كنزيد البرودكسيون التكاليف كتنقص ولكن واحد الوقيته ما كتبقاش تنقص. دونك هنا 4 ولا تيتقام ليا البرودوي غير ب 115 درهم مثلا عوض 280 درهم، ولكن فاش درنا 5 ولا عاوتاني بدا تيتزاد 120 6 134. داكوغ. دونك حتى هنايا غادي نخرجوا بدي كونكلوزيون. بالنسبه للكو مارجينال قلنا هو لا فارياسيون ما بين الكو توتال على لا فارياسيون ديال البرودكسيون. دونك في الاول بيان سور ديما ما تيكونش عندنا خاصش ما تيكونش عندنا قبل ما ناش نقصوا. دونك في 2 عندي 340 موان 280
80 على 2 moins 1. Donc, عطاتنا 60. Sur 3 produits, il y a 380 moins 340 على 3 moins 12. يعني ديما على واحد هي 380 ناقص 340 عطاتني 40. في 4 عطاتني 80. Donc, عطردو البالة تبدا تطلع. في 5 140 و 6 200. Donc, هاد لي طابلو هادو راه كيبينوا لينا لي ديسيزيون ا بروندر بالنسبه للبرودكتور. Donc, dans la long terme, aucun facteur de production n'est fixe. On peut donc varier les facteurs de production. On adopte alors une technologie employant beaucoup de capital et un peu de travail ou inversement. Donc, dans la production à long terme, واحد المدى اللي هو طويل ما تيكونش عندي واحد فاكتور فيكس بجوج تيكونوا عندي فاريابل وبالتالي البرودكتور تيكون عنده لو شوا. سو شوا هذا الاختيار ما تيكونش بيان سور عشوائي dépend de la nature de produit على حساب لو برودوي. كاين لو برودوي اللي غادي يبغي الفاكتور فيكس هو اللي يكون اكثر من الفاكتور ترافاي او لا العكس على حساب لا ناتور ديال هذاك لو برودوي. الطبيعه ديال البرودوي اللي كتقول لك واش غادي تكثر من الفاكتور كابيتال او لا من الفاكتور ترافاي. دونك لا كومبينيزون اوبتيمال يعني هنا كنهضر على احسن كومبينيزون. احسن يعني شحال ديال الفاكتور فيكس وشحال ديال الفاكتور شحال فاكتور ترافاي وشحال فاكتور كابيتال. احسن combinaison et la combinaison la plus économique bien sûr l'iqtisadiyya. Donc permettant la production d'une certaine quantité de produits, il correspond au point de tangence de la droite du budget à la courbe d'indifférence ou ليزوكون. دونك هنا كنهضر على كنديروا واحد المبيان وكنديروا مبيان ديال فاكتور ترافاي وفاكتور كابيتال والنقطه فاش كيتزاداو تتكون هي لا كومبينيزون اوبتيمال. دونك شنو هو ايزوكون؟ هو لا كورب دي كومبينيزون كي جينير لو ميم نيفو دو برودكسيون ou Ezopo est la droite du budget ensemble de combinaisons de facteurs générant le même coût de production. Donc هنا بحال تيكونوا عندي جوج ديال لي كورب. Ezopo هو لا كورب اللي كيكون فيه نفس النيفو ديال البرودكسيون. هذا ايزوكون وايزوكو هو لا كورب اللي تيكونوا فيه لي كومبينيزون اللي كيكونوا فيهم الميم تكلفه ميم كو دو برودكسيون. ايزوكون نفس النيفو دو برودكسيون و ايزوكو نفس التكلفه ديال البرودكسيون. دونك هاد ايزوكو راه فيها كو باش تبقاو عاقلين بان هنا تيكون عندي نفس التكلفه او لا لو كو دو برودكسيون وهنا كون تتكون نيفو او لا كون يعني تبقاو عاقلين نعمل الكونتيتي نفس النيفو دو برودكسيون. دونك جيسبر يكونوا واضحين هاد لي لوا او لا هاد لي ميور كومبينيزون سوا في الفونكسيون ا كور تيرم او لا الفونكسيون ا لون تيرم. دونك هادو بيان سور كيتخدموا بدي زيكزامبل. دونك جيسبر يكون واضحه ليكسبليكاسيون ديال لو كومبورتمون. دونك هنا لو كومبورتمون هو السلوك اللي خاص يدير لو برودكتور باش يدير واحد لا كومبينيزون راه بيان سور خاصو يخدم على شي حاجه اللي هي شيفري كونتيفي وبالتالي كيحط لو نومبر دو ترافايور فاش كيزيدوهم شحال كتولي عنده لا برودكسيون. دونك هادوك تيكونوا دي كالكول باش كيدير لا ميور كومبينيزون اللي هي لا كومبينيزون اوبتيمال بيان سور اللي كتكون ايكونوميك واللي البرودكسيون اون فوا كتولي تنقص لو نومبر ديال واحد الفاكتور كيتزاد. دونك هنا راه غير كيزيد عليه لي كو او لا لي شارج خاصو صافي يحبس ما يبقاش يزيد عليه لي شارج لاخاطش البرودكسيون ما كتزادش ليه بزاف ولو تكون كتزاد الا كانت تزاد غير شويه راه حتى في هذيك الحاله راه ما كيكونش رابح هذاك لو برودكتور. دونك جيسبر لو كومبورتمون دو برودكتور يكون واضح. على بروشين فيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها لو ديرنيي بوين في البرودكسيون باش ندوزو لا ريبارتيسيون. au revoir.